الو، مساء الخير. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام خويا، شكون معايا؟ اسمي اختي، مقبله قلت l'appareil تاعك في التليفون تاعي، بيبيتي لي غير خير. خويا ما بيبيتلكش. وكيف ما بيبيتيليش؟ انا قلت l'appareil تاعك في التليفون تاعي في ال trois، في ال trois fois، تقولي لي ما بيبيتلكش. خويا تقعد بيا خويا، تقدر تكوبي ودير numéro من راسك باش تلقى واحد اخرى تنسخر بيها. اسمي اختي، والله غير sérieux، انا انسان sérieux، من الخدمة للدار، والتليفون هذا لو كان ما سيفتش عليا يما شراتو لي، باغي غير كي نبطا تعيط لي، والله ما نعيط لك انا même بيبي ما نعيط لك. لا لا خويا، خويا ما تحكيليش همك، لا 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 لا، ما تحكيليش همك خويا. قلت لك coupé، نشوفك شي وحده تحكي معاها، c'est pas la peine، مانيش فارغة شغل. يا بنت الناس خليني نهدر، انا والله العظيم قي عمري هدرت مع وحده في التليفون، انا دوك قلبي راه يخبط كاني نهدر معاك، و déjà انا ما نعيطش كاع انايا، وانت تعيطي لي ولقيت l'appareil تاعك في التليفون، كون ما لقيتهاش انا كيف نعيط لك؟ يا خويا واش تهضر؟ واش من l'appareil خويا؟ ما عيطتلكش انايا. ولا ديري لي هكذا، ولا بيبي لي ومن بعد تقولي لي ما بيبيتلكش. والله العظيم ما بيبيت لك خويا، واش بيك؟ déjà انت ال numéro تاعك راك masqué. والله غير بيبيتي لي الاخرى وما تخلطيش فيا، راني نعيط للجيزي ويعطوني la recherche تاعك ونجيبك وين كنتي كاع. خويا ما تقدر دير لي والو، انت على بالك parce que باين بلي حابط من الدشره، واش بيك؟ ما نسكنش في الدشره، الدشره تاعنا نطلعوا ليها ما نهبطوش على الاخرى، قادري روحك. يا خويا coupé، قلت لك غير c'est pas la peine نحوس السر، مانيش شاتيه القصرة. اسمعي، انت وين تسكني؟ نسكن في دارنا وما كان ما دخلك. ها نسكنوا في دارنا، انا قالوا لك نسكن في الجبانه؟ لا لا خويا، حاجة ما فهمتنيش، mais بصح ما تحوش وين نفهم، علاش راك تحوس عليا؟ نحوس عليك وين تسكني، بان نشوف بالك نعرفك، بالك فاميلتي، بالك. لا لا خويا، ماشي فاميلتك، وما كاين نكون famille واحد كيما نتايا. شحال في عمرك انت شحال؟ ما تحاولش تفهم، في عمري 100 سنة، واش دخلك؟ وانت شحال في عمرك؟ والله ما على بالي الاخرى، بس عندي بزاف وانا عايش، عندي شحال هذه وانا عايش، ما نقول لك، ما نطيق نقول لك شحال في عمري. اسمع، وكان انت مهبول. في راسك على مهبوله الاخرى. علاش راك تقول برك هكذاك؟ يا ودي قولي قولي عجبتك وبركاي، ما ديري لي هكذا، انا ولا عجبتك ولا ما كان حتى مشكل، normal. ما تعجبنيش خويا، بلا ما نشوف في نوفا باينة بلي تشبان عيسى العيتوق. والله غير ندير معاك registre commerce الا عجبتك الاخرى. خويا والله؟ والله العظيم. يقول لي واسمك، ما قلتليش واسمك. انا واسمني عبد الرؤوف. كيفاش من famille تاعك؟ ما نقدرش نعرفها. مرزوق عبد الرؤوف، وكي يحبوا يقلشوني يعيطوا لي رؤوف. واش بيك؟ علاش سكت؟ اسمعي، المهم نتلاقاو قدوة ولا ما نتلاقاوش؟ كيفاش حبيت تتلاقى؟ ما تعرفني واسمني، ما قلت لي واش تخدمي. ها نولي نعرفك على الاخرى، كي نتلاقاو من بعد نولي نعرفك، هذيك تجي سهلة، من بعد كي نتلاقاو ونعرفك وتولي تعرفيني ونتلاقاو normal، ورا المشكل. واش تحب نعيط لك عبد الرؤوف ولا رؤوف؟ عيطي لي زخروف.